تأمل في شعرك سيدي رضوان، فيه واحد السمت، واحد النوع من النبرة، واحد النوع من الإنصاف للروح والمعنى. كيف ذلك؟ لأنك تستطيع بالقلب والقالب أن تخلق الشعر خلقا في الحقيقة من الأعماق، من الأعماق خاضر، لأن وهذا هذه الميزة المهمة جدا في النظم. عندما تلتقي الروح بالمعنى حيث الصدق واليقظة يكون الشعر بوح جميل. جميل جميل. وكأني بك قد تعرف سيدي محمد عبد الباري معرفة، ليس معرفة العادي، وإنما المعرفة العميقة جدا، لأن كنسمعك بحال كنسمعو، كنسمعو بحال كنسمعك، فزادك الله رونقا وجمالا، وأعطاك نافلة الشعر فيها مواعظ وتفصيل وتفضيل. نعم دابو هاني باقي غادي، فاش كان غادي في الليل سيدي الصفاوي قال له حباس انا، واخا راه قلبو، انا قلت له راه قلب ديال بو هاني، وريني هاد بو هاني هذا مسكين ما قاريش عاي، اما كون كان قاري كاع ما قلت قلبو. قلت له قبيله غتقولنا على الشمس والليل والظلام وتخلط بيناتهم، ما بغاوش يتخلطوا لك. الآن أبو هالي والسعدان و شكون الآخر اللي قاعد؟ والعجزان والتعبان، أربعة ولاو قاعدين كلهم غيسمعوا لك. على ما يجي لنا حتى هو غيسمعوا لك، ولكن قبل ما يسمعوا لك غيقولوا لك الوقت قصح من الحديد ولا، الوقت قصح من الحديد ولا، والحق الضباب ليه يعجب، والباطل فوق جواده تعلى، ولمان فطان تغرب، ولمان هجر بلاد ما ولا. الدين الناس حب يكون كبران، والديب الغابة حب يكون حكيمة، والدبان أعزكم الله، والدبان علق في كل باب بيان، وقال لازم كل حيوانات سيدها، والعادم ترجل حتى في الإنسان، والمادة غرت كل الناس عبيدها، كحلت القلوب نورها مبان، كتر الخبت والقرية تخرب بنيها، وكان الوقت قصح حديد، كان الشر من بنادم يفوح، كانت القيام رايبة وتزيد، وعاش المهموم يا مقروح، كان الوقت قصح حديد، وكان الشر من بنادم يفوح، كانت القيام رايبة وتزيد، وعاش المهموم يا مقروح، كان سيزيف في العذاب فريد وبسقام، كان سيدنا ايوب مليوح، حكايات هي حكيتهم ونزيد، من انا قيح تغلي وجروح، مازال الناس سيدي رضوان، مازال الناس في الحناش تهديلك، مازال الفاء توضع فيك سمها، مازال سيدي الصافي، مازال سيدي الصافي، اللسان والجياح في الزوب يا يرميك، ولا تنوي الناس تنجى من لسانها، الزمان والجياح مازال متعاونين عليك، والدياب مازال دمك في نيابها، لا تخمم يا جيهان، لا تخمم في ضيق الحال، ونفسك القناعة علميها
هزم سيدي يوسف بالعفة كل الأردان ونفسك لله نصك بيعها، ولميا كوني كريمة وحياة حياة الأبطال والصحراء الخضورة تجيب عدها. صاروبتينا غابت لماني مضلة بضلال والشمس الليل تخفيه بنورها، وسيدي رشيد القاضي وحزيم نصيكم لا تضعوا روحكم في مال والصدقة غرقوا بحورها. خذوا عني يا حبابي هذا القال والمعاني لكم يا الغالين هديتها.